بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين. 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 اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب
رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي يا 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 رب العالمين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق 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 يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي
كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محو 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 الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا.